السلام عليكم. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. آراؤكم وتعليقاتكم تحفزونا على الاستمرار. شكراً على دعمكم. حسب معطيات متطابقة استقتها عدة مصادر من داخل أسوار نادي الرجاء الرياضي، فإن إدارة الفريق الأخضر بقيادة الرئيس جواد الزيات وبتنسيق مباشر ومتواصل مع المدرب فادلو ديفيدز والمدير الرياضي سيباستيان سوماكال دخلت منذ أسابيع في مرحلة عمل دقيقة وشاملة تهدف إلى إعادة ترتيب البيت الداخلي سواء على المستوى التقني أو البشري، تحضيراً لما تبقى من الموسم الكروي الحالي ووضع اللبنات الأساسية لمشروع رياضي أكثر توازناً واستقراراً في المستقبل القريب والمتوسط. وحسب نفس المصادر فإن التحركات الحالية داخل النادي لا تصنف في خانة الترقيع أو الحلول الظرفية، بل تندرج ضمن رؤية استراتيجية واضحة المعالم تقوم على تشخيص دقيق لاختلالات التركيبة البشرية الحالية وتقييم شامل لأداء اللاعبين، مع الأخذ بعين الاعتبار متطلبات المدرب وطبيعة المنافسات المقبلة، وكذا الضغط الكبير الذي يفرضه اسم الرجاء الرياضي وتاريخه محليا وقاريا. وأكدت المصادر ذاتها أن العمل لا يقتصر فقط على تدعيم الفريق الأول بعناصر قادرة على تقديم الإضافة الفورية، بل يشمل كذلك فريق الأمل الذي يحظى باهتمام خاص من طرف الإدارة التقنية، إذ تسعى إدارة الرجاء إلى استقطاب لاعبين شبان ذوي مؤهلات تقنية وبدنية عالية يمكنهم التطور بسرعة داخل المنظومة الرجاوية وضمان الاستمرارية وتشكيل قاعدة صلبة تخدم الفريق الأول مستقبلا. هذا التوجه يعكس قناعة راسخة داخل النادي بضرورة الاستثمار في الطاقات الشابة بدل الاعتماد الكلي على التعاقدات الجاهزة والمكلفة. وفي هذا الإطار تعمل الإدارة على خلق توازن ذكي بين لاعبين ذوي تجربة وخبرة قادرين على تحمل ضغط القميص الأخضر وتقديم الإضافة في المدى القريب، ولاعبين شبان يمكن صقلهم تدريجيا بما يضمن استقرار التركيبة البشرية ويقلل من حدة التغيرات الجذرية التي عانى منها الفريق في فترات سابقة. وفي السياق ذاته كشف المصدر نفسه بتحفظ شديد أن نادي الرجاء البيضاوي توصل بالفعل إلى اتفاق شبه نهائي مع 3 لاعبين لتعزيز صفوف الفريق خلال فترة الانتقالات الشتوية المقبلة. هذه الصفقات حسب المعطيات المتوفرة تم الحسم فيها من حيث الجوانب التقنية بعد اقتناع الطاقم التقني بإمكانيات اللاعبين، كما تم التوصل إلى تفاهمات متقدمة بخصوص الجوانب التعاقدية في انتظار فتح باب الميركاتو بشكل رسمي للإعلان عنها احتراما للقوانين الجاري بها العمل، وكذا لسياسة السرية التي اختارتها إدارة الرجاء في هذا الملف الحساس. وبخصوص صفقة المهاجم التي تعد من أبرز أولويات الطاقم التقني خاصة في ظل معاناة الفريق من ضعف النجاعة الهجومية خلال مجموعة من المباريات، أوضح المصدر أن المفاوضات لا تزال متواصلة رغم الوصول إلى اتفاق حول أغلب التفاصيل الرياضية، غير أن بعض النقاط المالية ما تزال عالقة، وهو ما حال دون الحسم النهائي في الصفقة إلى حدود الساعة. وتسعى إدارة الرجاء إلى إيجاد صيغة توافقية تحفظ مصالح النادي وتراعي في الوقت نفسه طموحات اللاعب دون الإخلال بالتوازنات المالية، خاصة في ظل الإكراهات الاقتصادية والمالية التي تعيشها أغلب الأندية الوطنية. وأكدت نفس المعطيات أن إدارة الرجاء ترفض الدخول في صفقات تفوق إمكانيات النادي أو ترهن مستقبله المالي، مفضلة التركيز على تعاقدات مدروسة تخدم المشروع الرياضي وتنسجم مع الإمكانيات الواقعية للفريق بعيدا عن منطق المجازفة أو الضغط الجماهيري والإعلامي. وفي هذا السياق تفضل إدارة الرجاء البيضاوي الاشتغال في هدوء تام بعيدا عن الأضواء وتسريب الأسماء، وهو ما يفسر الغموض الذي يلف صفقات الفريق خلال هذه الفترة. هذا النهج يعكس رغبة واضحة في تفادي أي تشويش قد يؤثر على سير المفاوضات أو يؤدي إلى رفع القيمة المالية للصفقات بشكل غير مبرر كما حدث في تجارب سابقة. ويبقى الشارع الرجاوي في حالة ترقب كبير بما ستسفر عنه فترة الانتقالات الشتوية في ظل الآمال العريضة المعقودة على هذه التعاقدات لإعادة التوازن للفريق وتصحيح المسار وتعزيز حظوظه في المنافسة على الألقاب سواء محليا أو قاريا. فالفترة المقبلة ستكون حاسمة وتتطلب نفسا طويلا وتركيبة بشرية متجانسة قادرة على تحمل ضغط المباريات والاستجابة لتطلعات جماهير عرفت دائما بطموحها الكبير وإيمانها الدائم بأن الرجاء لا ينافس إلا على القمة.